مساكم الله بالخير كم متابعين الكرام، حياكم الله. ان شاء الله باكر باذن الرحمن تاريخ 25 يناير 2024 راح احيي حفل مميز وراقي لعائله الاحمد الكرام وعائله القاسمي الكرام وعائله المرزوقي في بيتهم الراقي طبعا بهذه الصاله الراقيه الجميله. واحنا الحين في استعداداتنا تركيب الوايرات والدي جي وهندسه الصوت، نستعد لحفلتنا ان شاء الله باكر باذن الرحمن. وانتم عارفين ان الحفله طبعا في بيت، احنا يفضل نركب السماعات الوايرات قبل الحفله بليله على اساس ان ناخذ راحتنا بالتركيب. شوفت عينكم احنا الحمد لله خلصنا وركبنا الشغل طبعا بهذه الصاله، لان يوم الحفل الناس ما شاء الله اهل البيت لاهين، الكل مشغول. انتم عارفين حريم وتجهيز وصالونات، فالكل لاهي بيوم الحفله، فاحنا يفضل نركب قبل الحفله بليله. طبعا عندنا هاي ملاحظة ثانية بالنسبة لزفات العرايس، البنات اللي يحطون زفة عروس. الزفة يا جماعة الخير يا بنات، الزفة تعتمد على مسافة المكان اللي أو مسافة الممر اللي راح تنزل إن شاء الله من العروس. يعني احنا شوفت عينكم هذا الدري اللي راح تنزل إن شاء الله من العروس بإذن الرحمن، راح تمشي هذه المسافة صغيرونة، بعدين راح تروح هناك. طبعا حفلتهم يعني حفلة محفوفة ما بين اهل المعرس وما بين اهل العروس، حتى ما اعتقد انه يعني ملكه بسيطه. هني هذه شوفت اخوانفاتهم، حتى ما في لا كراسي ولا بانشات. هذه صاله البيت، الله يبارك لهم ما شاء الله تبارك الرحمن، شغلهم راقي ومرتب. احنا نحرص على تلبيس السماعات بهذه الطريقه بحيث انه يكون شكل السماعه واللون طبعا لون الخام اوف وايت مناسب للبردات اللي موجوده ومناسب للثيم اللي موجود بالقاعه. طبعا احنا ايضا نحرص على هم بعد نعطي الناس فكره، هذا الوايرات تكون ايضا احنا نلزقهم طبعا دائما نكون حريصين في تلزيق الوايرات بحيث انه ما يبينون كذي قدام الناس، لا يكون على لون الرخام اللي موجود. ها شوفوا عينكم هذا الواير بس على اساس انه ايضا الناس تاخذ فكره. هذا البلاستيك اللي موجود، فباكر راح تكون ان شاء الله ملكة الرجال. هنعطي معلومة سريعة، ملكة الرجال راح تكون في نفس القاعة، من بعد اذان المغرب راح يملكون الريايل هني، وان شاء الله بالليل راح تكون ايضا حفلة الحريم بنفس القاعة، يعني يملكون يطلعوا الريايل بعدين تبدي حفلتنا باذن الرحمن. طبعا اعطي معلومه ان شاء الله باكر دي جي هنا راح يكون اسلامي، راح يكون جميع الاغاني بدون موسيقى. في ناس مثلا تقول طارق شنو يعني اسلامي؟ نفس الاغاني مالت مطربين الخليج لكن بدون موسيقى. هذا طبعا يصير بناء على طلب اهل الحفله واهل الناس، واللي حابين يسخون معانا بحجز الدي جي واللي بيسجلون عندنا زفات حياكم الله، نتشرف فيكم بعوائلكم الكريمه. انا اخوكم طارق العسعوسي، واكونت اسمه voice_center وارقام تلقون من تحت. ان شاء الله نبدع ونشعل بحفله باكر باذن الرحمن. حيا الله ضيوفهم حبايبهم جميع، ونرحب في اهل الامارات اهلهم وجماعتهم، قواكم الله.